هتتبسطي معانا قوي يا دنيا. هجيب لك لعب وحاجات وكل حاجه نفسك فيها. اقول لك على حاجه، هخليكي تعملي فيديوهات تيك توك، ايه رايك بقى؟ مش عاوزة. ما تقول حاجه يا عبد الغني، انت سايبني هاتي لوحدي؟ يا دنيا هتكوني مرتاحة إن شاء الله معانا وماما سعاد هتخلي بالها منك يعني لحد ما ماما تطلع لحد ما ماما ترجع بالسلامة من الغيبة يعني. لا، أنا عاوزة أقعد مع طنط نور. يعني هي طنط نور قرب لك من ابوكي؟ ما تقول حاجه. الله، وأنا مالي يا سعاد؟ ما هي قدامك، هي الطفل معاه. ما تخليناش بقى يا دنيا، خشي يا حبيبتي لمي حاجتك يلا وتعالي. طنط نورة. دنيا